اوعى تكون لسه بتستخدم السكوتر في الشتاء زي ما بتستخدمه في الصيف. لازم تبقى عارف ان السكوتر في الشتاء ليه استخدام تاني خالص وطريقه استخدام تانيه خالص عن الصيف. مع دكتور سكوتر في الفيديو ده هنوصل لك ازاي تستخدم السكوتر في الشتاء. اول حاجه هنتكلم عنها في الفيديو دوت الدواره والبطاريه. لازم حضرتك تبقى عارف ان البطاريه بتبقى بنص كفاءتها في الشتاء. بمعنى ايه؟ لما تيجي تدور الصبح لقيت المارش تقيل ما تحملش عليه بزياده، لان البطاريه مش مخدمه مع المارش. لو في منافله في السكوتر او السكوتر بتاع حضرتك في اوبشن المنافله، بنستخدمه منافله في اول دوار. دورت بالمنافله حضرتك كده اتلاشيت مشكله ان انت تاثر على المارش وتاثر على البطاريه، وحركت الاجزاء جوه الموتور والزيت اتحرك مع الاجزاء اللي اتحركت جوه الموتور. تاني حاجه هنتكلم عن التسخين. في ناس كتير بتقول لك ان انت لازم لما تيجي تسخن تقعد حوالي 10 دقائق. مفيش الكلام ده، احنا بنسخن السكوتر حوالي دقيقه. السر هنا في ايه؟ مش في التسخين على قد ما هو اول كيلومترات حضرتك بتمشيها ما ينفعش يبقى فيها حرق بنزين بزياده. السكوتر لسه ما وصلش لدرجه الحراره الطبيعيه بتاعته. الاطارات او الكاوتش، مستخدمين ياما ما يعرفوش ان في كاوتش شتوي وكاوتش صيفي. لو الكاوتش اللي راكب عند حضرتك صيفي او شتوي فاحنا هنقلل الضغط بتاعه درجتين بحيث ان هو يزيد معايا تلامس الكاوتش على الاسفلت، يمنع معايا الانزلاق، الرطوبه والكهرباء. الرطوبه عدو للكهرباء، لازم مع دخله الشتاء نعمل تشيك محترم على الكهرباء بتاعتنا وعلى البوجيه وعلى بيبه البوجيه عشان نتلاشى ان هو يقطع مننا في نص السكه. اخر حاجه معانا اختيار الزيت المناسب للسكوتر في فصل الشتاء. يفضل ان هو يكون لزوجته قليله، يعني يفضل السكوتر في فصل الشتاء نستخدم 1040 للمستخدمين اللي بيستخدموا 2050. ده لان الزيت اللي لزوجته قليله بيبقى سهل ان هو ينتشر على اجزاء الموتور بشكل اسرع، فبيحافظ على اجزاء الموتور ان هي عليها زيت طول الوقت. وزي ما قلت لك اوعى تستخدم السكوتر في الشتاء زي ما بتستخدمه في الصيف. سلام.